المستشارين، فيما يخص هذه النقطة، كانت النقطة الأولى التي تم التطرق إليها فيما يخص الدخول المدرسي المقبل، لأن ما يمكنش يكون الدخول المدرسي ونبقاو نعانيو هذيك المشاكل ديال نقص الأساتذة والاكتظاظ إلى آخره. واتخذت عدة إجراءات، منها فتح أقسام جديدة فيما يخص الأقسام، وتوظيف عدد مهم جدا من الموظف من الأساتذة، لا فيما يخص السلك الابتدائي والسلك الثانوي في كل التخصصات. وحنا الآن يعني les prévisions اللي عندنا هو إن شاء الله ما غادي يكون حتى شي اكتظاظ العام الجاي، من غير إلا كاين اللي وقع شي مشكل في شي بلاصة يعني ما كانش منتظر، ولكن بصفة عامة غادي يكون يعني الأقسام يعني في مستوى جيد من ناحية العدد ديالهم. بغيت نغتنم فقط هاد المناسبة لبعض التوضيحات. فخرج التقرير ديال المجلس الأعلى للحسابات حول الأقسام أو المدارس المغلقة، كيتكلم على 1000 مدرسة تقريبا. بغيت فقط نأكد على أن في هذيك 1000 فيها 2000، فيها 200 مؤسسة اللي هي مؤسسة اللي هي مغلوقة لأسباب متعددة، منها بصفة خاصة تواجدها في بعض الأحياء اللي ما بقاوش فيها السكان كثار، ولكن 600 اخرين كلهم فقط هذوك اللي كيسميوهم les annexes، يعني عبارة عن حجرات يعني مشتة وما بقاتش كتصلح، وربما مغلقة منذ سنوات. فكاين اللي مغلقة حتى من هذه 30 عام ولا 20 عام. فإذا هذيك 200 مؤسسة من طبيعة الحال خصنا نشوفوا شنو واش غادي يدار لها من بعد، اش غيدار فيها في نطاق من طبيعة الحال دائما التعليم أو المرافق العمومية، ماشي شي حاجة أخرى. أما فيما يخص داك les annexes، فإلا كانوا في حالة ما مزياناش، فأحسن حاجة هي التخلص منها و destruction بصفة نهائية باش ما تبقاش محسوبة كمؤسسات. إذا كنا مطمئنين إن شاء الله، من غير إلا كان شي يعني كما قلت شي حادثة يعني معينة، حتى شي قسم ما غيفوت 40، مع العلم أن الثلثين ديال الأقسام غادي يكون فيها أقل من 35، وربما بعض الأقسام أقل إن شاء الله. شكرا. التوظيف ديال الأساتذة المتعاقدين سيمر إن شاء الله ابتداء من الأسبوع المقبل، وبعد ذلك هناك تكوين يعني في لمدة شهر على المسائل في المسائل البيداغوجية، ووجدت الوزارة تكوين في الانترنت على فيما يبعد، لأن في ال site ديالنا دابا درنا تكوين خاص لهاد الأساتذة باش يبقاو متبعينو على أساس باش يدوزوا الامتحان ديال الأهلية بعد سنة، وخلال السنة الدراسية من طبيعة الحال غتكون مواكبة ديال المفتشين ديال الوزارة وأساتذة آخرين باش يحصلوا على أكبر عدد ممكن من المؤهلات اللي تمكنهم من التدريس بصفة جيدة. زيادة على أن واحد العدد كبير من هاد اللي توظفوا راه عندهم بعد تكوين جامعي فيما يخص يعني ديال التكوين، يعني ماشي يعني في des spécialités ديال l'éducation فداخل الجامعات. وشكرا. بنفس هذا امتحاننا من بعد المسايره خلال الدراسة، يعني هاد كنظنوا على ان بالنسبة ل 11 في دخلت العام اللي فات، هاد العام هاد 24 غتكون احسن، لان ال 11 في العام اللي فات كانت دخلت وسط السنة، الى عقلتوا راه وسط السنة كندخل. فيما يخص توزيع المتعاقدين، فكنا متيقنين على ان المناطق الجبلية اللي كان فيها خصاص كبير غتكون عندها حظ كبير جدا في هذا. يمكن نعطيكم بعض الاقاليم مع الظلال ولا تارودانت ولا شيشاوا ولا شفشاوان ولا الحوز، هادو كلهم راه العدد اللي غيتوظف فيها اكثر من 1000 استاذ. يعني داكشي دار يعني بعلميه يعني مسائل يعني scientifiques. شكرا.